صباح الخير. اليوم مجمع الحوراء، شركة اسرار. شركة الاسرار. هذا امجد، مبروك حبيبي عليك الفيلا، تستاهل. ال 400 متر هي والمسبح، فلوس عندك زيادة، خير من الله عندك. مدير المبيعات. شرفونا واهلا وسهلا بكم. احكينا شوي على المشروع. والله مشروع طبعا كلش ضخم، حيكون 16,000 وحده سكنية، مقسم بلوكات، خدمات كاملة، بوليفارد، مساحات خضراء، بحيرات اصطناعيه، واكو مساحات 200 متر بها طابق، طابق ونص، طابقين، وايضا موجود الفلل اللي هي من 300 متر الى 1000 متر، اللي هي حتكون طبعا block كامل فقط فلل. مكان VIP. المبيعات وين؟ مركز المبيعات؟ مركز المبيعات وين يكون؟ مركز المبيعات عندنا طبعا مركزين حاليا، واحد بالكراده شارع 42، والثاني راح ان شاء الله بعد اسبوعين ينفتح باليرموك باربع شوارع. ان شاء الله. وشرفتونا، اهلا وسهلا الله بك. يحفظك. على راسك. ربي يحفظك ان شاء الله. تعبناك اليوم. طبعا اكو بيوت خلصانه، يعني ان شاء الله تسليمهم هاي السنة مو؟ اي نسلم، يعني نسلم بيوت بس تسكين شهر الثامن. الشهر الثامن؟ هسه يبدون هسه تبليط مع تبليط، هسه نفوت بيهن ب block 17. حوراء بغداد، طبعا هي جنوب الدورة عن تقاطع او عن جسر طابقين 12 كيلومتر. شركة اسرار هي الشركة المسوقه للمشروع. طبعا اكو طابق وطابق ونص، طابقين، واكو الفيلا اللي هي 300 لحد 1000 متر، يعني عندنا متر. احكي لنا عن النموذج والله. طبعا هذا نموذج من النماذج اللي موجودة، العفو، بالمجمع 200 متر. اول ما تدخلون حيكون استقبال للضيوف، والعفو حمام خاص به، اللي هو هذا حيكون حمام خاص بالاستقبال ايضا، وموجود من تدخلون حيكون مطبخ، اللي هو هذا مطبخ حار، يعني هنا حيكون شرق النظام، المطبخ الحار او الطبخ واحد، والمطبخ حيكون جيبوا بالبيت؟ اي بالبيت. هذا او الهول مال البيت، الصاله بالضبط، وغرفة النوم. إيه. وهنا حيكون العفو حمام مشترك بغرفتين نوم، حمام مشترك. صح؟ إيه.